السلام خوتي وحبابي، كيف نتوما؟ كيف عاملين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحه جيدة. نهار جديد وفيديو جديد. اللي اول مرة كيشوف القناة ديالي كنقول لكم مرحبا بكم كاملين، واللي باقي ما اشتركش في القناة شنو كتستناو؟ اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هاد النهار هذا غادي نمشيو للشاطئ السواني. قلت نصور لكم الطريق اللي ما عارفش فين جا البحر. كما لقيتونا دابا حنايا رانا في اجدير، غادي تبقاو متبعين الطريق نيشان. كما كتشوفوا هذه هي الطريق اللي كتدي للناظور. المهم نفس الطريق غادي تبقاو متبعينها حتى توصلوا للبحر. المهم خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الطريق منين غادي تدوزوا. كما كتشوفوا اخوتي هاد الشاطئ هذا هو شاطئ سفيحه. déjà حطيت لكم واحد la vidéo راه هو في القناة ديالي الا بغيتو تشوفوا ديال هاد البحر هذا، ولكن الشاطئ ديال السواني بعيد شوية على البحر ديال سفيحه. كما كتشوفوا هاد ال rond-point هذا اللي كيبان لكم هنايا، الا بغيتو تمشيو للبحر ديال سفيحه غادي تدوزو على الجهة ديال اليسر، ولكن حنايا ما غاديش نمشيو للشاطئ ديال سفيحه، غادي نكملو نيشان كما قلت لكم هاد الطريق هذا اللي كيدي للناظور حتى نوصلوا ان شاء الله لشاطئ سفيحه. وهذا البحر اللي كاين هنايا ما بين السواني وسفيحه كاين هنا واحد البحر سميتو شاطئ طايس. كما كتشوفوا اخوتي هاد الواد اللي كاين هنايا اللي كيبان لكم، هاد الواد سميتو واد غيس، وكنزيدو شوية لقدام كما كتشوفوا غادي تبان لكم واحد البلاكه هنايا. كما كتشوفوا اخوتي ملي غتكونوا غاديين غتبان لكم هاد البلاكه هادي، وكاين واحد مهم مكتوب فيها شاطئ السواني الطايف. غادي تلقاو واحد الدخلة من هنايا وغادي تدخلوا نيشان، وكاين تما واحد البومبا ديال l'essence كاينه تما حدا ديك البلاكه هذيك. المهم على الطريق. وحنا دابا وصلنا للشاطئ السواني. كما كتشوفوا هذا ال parking كبير بزاف، تقدروا تحطوا الطوموبيلات ديالكم هنايا، وكاينين اللي كيحديوهم، يعني ما عندكم لاش تخافوا. كما كتشوفوا اخوتي سبحان الله العظيم شاطئ السواني فيه واحد التدريج ديال الالوان من اللون الغامق حتى اللون اللي هو خفيف. كما كتشوفوا سبحان الله العظيم واحد الالوان اللي هي مزيونه بزاف. هنايا كما كتشوفوا في هذا الموضع هذا كاين واحد الواد، وفي هذيك الرملة اللي كاينه هنايا حدا الواد كاينين الناس كيجيو كيطمروا راسهم تما، يعني كيغطيو راسهم كلهم بالرمله. وهاد les cours اللي كاينين هنايا خوتي الثمن ديالهم 50 درهم. هنا 60 دولار. 60 دورو. معليش ما نصور. شكرا. هو بارك الله فيك. كسيف. السلام ما شاء الله. 20 درهم. كلشي نفس الاثمنه. صافي شكرا. ومن بعد ما مشينا للبحر وجلسنا وشدينا واحد الخوله، المهم الثمن ديالهم 50 درهم، وإلا خديتو شي طاجين ما كيحسبوا لكمش الثمن ديال ديك الخوله هذيك. كما قلت لكم بعد ما جلسنا وحطينا حوايج ديالنا وطلبنا واحد الطويجين ديال الدجاج، من بعد جينا لهاد الغابة هادي باش نصور لكم الاجواء كيفاش عامله هنايا. صراحة الاجواء مزيونه بزاف كما كتشوفوا، والصوت ديال الاشجار، واحد الهدوء، واحد ال calme خيالي ما نقدرش نوصفه لكم. الناس كيجيو لهنايا كيخيموا هنايا، يعني كيباتوا هنايا، سواء نهار يومين 3 ايام على حسب هما شحال بغاو. كما كتشوف اخوتي كما قلت لكم الناس كيجيو كيخيموا هنايا، كيباتوا هنايا نهار يومين 3 ايام على حسب هما شحال بغاو، وكيخليو الطوموبيلات ديالهم هنايا في امان، وفي الصباح كيمشيو للبحر. صراحة يعني هذا المطعم مزيون بزاف ومناسب للعائلات. كما قلت لكم هاد الخولات هادوم كيكريوهم 50 درهم، ولا خديتو شي طاجين، المهم شي ماكله من عندهم راه ما كيحسبوا لكمش الثمن ديال هاد الخوله هادي، كيحسبوا لكم غير الثمن ديال الطاجين اللي خديتو. وها هي الحسيمه كما كتشوفوا كتبان من هنايا، حاولت انني نزومي لكم. كما كتشوفوا اخوتي احنا دابا راجعين بحالتنا للدار من بعد ما دوزنا واحد الوقيته اللي هي مزيونه مع la famille. وانا كنصحكم انكم تمشيو لهذا البحر هذا حيتاش مزيون وكبير، واذا بغيتو تخيموا تما تقدروا تخيموا، كيعملوا تما الطواجن وسميتو الحوت واي حاجة مهم بغيتوها كاينه تما. الحاجة الوحيدة اللي ما راهاش عندهم تما هو ال jet ski وهذوك les bateaux اللي كيكريوهم، يعني ما كاينش في هذا البحر هذا. ولهاد اللحظة هذه اخوتي كنكونوا سالينا la vidéo ديالنا. كنتمنى اذا عجبكم la vidéo ديالي ما تنساوش تبارطاجيو مع la famille ديالكم، واذا عندكم اي تساؤل خليوه ليا في les commentaires نجاوبكم عليه. اذا عجبكم la vidéo ما تنساوش تخليو ليا شي like او شي commentaire وتبارطاجيو la vidéo مع la famille ديالكم. نهاركم مبروك، bye bye.